قناه مرمر موند. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ومناقصكم خير وتكونوا حتى نتوما فرحانين بحالي حيت ديجا لو كونفينمون سالا. دونك البنات لا فيديو ديال اليوم غنهضروا فيها على ليكرون سولير فيو كو ديجا رحنا في الصيف كنمشيو للبحر كنمشيو لا بيسين كنخرجوا كنتاكسبوزاو لو ماكسيموم الاشعه ديال الشمس. داكشي علاش كل وحده فينا قبل ما تخرج خاصها دير ليكرون سولير ديالها. دونك البنات هاد لا فيديو درتها باش ننصحكم بواحد جوج ديال لي زيكرون اللي ديجا انا صافي لونطون كنديرهم وكيعطوني واحد لا بروتيكسيون اللي فريمون كبيره بزاف. الوغ البنات قبل ما نوريكم ليكرون سولير اللي هضرت لكم عليه عندي لكم 3 ديال المعلومات على ليكرون سولير اون جينيرال. اول معلومه هي ان ليكرون سولير كيحمينا كونتر اليو في ا واليو في بي. يعني قبل ما تشري اي ايكرون ضروري خصك تاكدي بلي مكتوبه فيه بروتيكسيون كونتر يو في ا و يو في بي. يو في ا هي اللي كتحمي لنا لابو ديالنا من هذوك لي روجور اللي تيتكونوا لينا في لابو ديالنا من بعد الشمس، وهذوك لي روجور كيرجعوا دي طاش برون. اليو في بي هي اللي كتحمي لنا الشمس ديال الوجه ديالنا، كتحمي لنا الوجه ديالنا ولا لابو ديالنا من من لي ري. ثاني معلومه ليكرون سولير الا ما درتيهش بالكميه الكافيه ما غاديش يحمي لك لابو ديالك. دونك ضروري قبل ما ديري ليكرون تاكدي من ليكرون اللي عندك شحال لا دوز اللي خصك ديري. ثالث معلومه هي ان ليكرون سولير خصك تعاوديه 2 اور الا كانت عندك لابو بلونش و 3 اور الا كانت عندك لابو. دابا غادي نهضر لكم على هاد لي دو زيكرون سولير اللي انا كنخدم بهم. اول حاجه انا بالنسبه ليا ملي كنبغي نختار شي ايكرون سولير كنبغي يكون فيه لو طون. علاش؟ لان انا ما كنبغيش ندير الفون دو تان. انا ماشي من الناس اللي كيبغيو يديروا الفون دو تان سورتو بور لو كوتيديان و بارفوا مع الخدمه مع تيكون عندك شي رونديفو بروفيسيونيل ايتترا ضروري كيخصك ديري ان فون دو تان و تو سرا اوبليجي بارفوا ديري ليكرون و ديري باردون لو فون دو تان شاك جور. والفون دو تان الا كنتي كديريه شاك جور عارفه راسك راك خرجتي على لابو ديالك كيخرج الحبوب كيوسع المسامات فريمون كتولي لابو ديالتك حالتها حاله. الوغ اول ايكرون انا غنهضر لكم عليه هو هذا 8882. هاد 8882 البنات راه سي مارك اللي فريمون قديمه في لو مارشي ديجا. باغ لا سويت في لو ديبي ديال لي زاني 2000 تقطع ما بقاش في لو مارشي وديرنييرمون عاد باش رجع ودابا راه كاين في لي بارافارماسي وحتى في لي فارماسي. البنات هاد ليكرون باش زوين ديريه بحال دايره ان فون دو تان. وثاني حاجه اوت بروتيكسيون، يعني الا كنتي دايراه وخرجتي وتاكسبوزيتي لو سوليي بزاف بقيتي تعاوديه غير شاك 2 اور ولا شاك 3 اور عارفي راسك بلي لابو ديالك راه ما غاديش تحمر ما غاديش تحرق. وديجا مكتوبه فيه انه كيحميك من لي رايون يو في بي يو في ا كيف ما شرحت لكم قبيله بلي ليكرون ضروري ثم ضروري تاكدي بلي فيه يو في ا و يو في بي. فيه ليدغاتاسيون هو كيهيدراتي لك لابو، يعني تقدري ديري ديريكتومون على لابو ديالك ولا على لو فيزاج ديالك. tu n'es pas obligé باش ديري ان هيدراتون عاد باش ديريه لانه هو ديجا فيه ليدغاتاسيون. والافونتاج ديالو البنات انه كيحيد حتى لي طاش برون اللي كاينين في لابو و لي سيكاتريس، ولكن خاص تكون سيكاتريس ولا اون طاش اللي جديده. لي طاش لي زونسيان طاش و لي سيكاتريس القدام راه ما كيحيدهمش. ولا تيكستور ديالو هو الحاجه زعما البوين فيبل ديالو ان لا تيكستور ديالو ثقيله. انا غادا نوريكم هو كيفاش داير. انا غندير شويه هنا في يدي باش تشوفوا كيفاش داير. ها هو البنات عرفتوا واش كيبان لكم؟ شفتوا البنات لا تيكستور ديالو هو فيه هاد برانسيس كاين تانتي وكاين الانفيزيبل. ليكرون 8882 هذا سي ان كود كور بارابور او تان لان كيف ما قلت لكم هو ان بون فون دو تان. تقدري ديري الا كان عندك رونديفو الا كنتي كتخرجي بزاف ايتترا كديري ماكياج ايتترا هذا راه كنصحكم به راه الي توب دو شي توب. دابا دوزيام ايكران البنات وهذا فريمون انا دابا صافي بريسك 3 موا كو جو ليوتيليز البنات. هذا راه فريمون شي حاجه اللي سحريه. البنات اللي عندهم دي طاش ديجا هاد ليكران البنات ها هو سميتو اسديل. حقا نسيت ما قلت لكمش لو بري ديال هاد 8882 هو 179 بريسك 180 درهم في البارافارماسي.
وفي لا فارماسي غادي يكون زايد. بالنسبه لهذا دابا نرجعوا لهذا ليكران الثاني، هذا اسدين. هاد اسدين البنات راه فريمون شي حاجه اللي سحريه، كيحيد لي طاش برون. الا عندك الكلف، الا عندك شي طاش كحله في لابو ديالك، عندك اي حاجه في وجهك ما مخلياش لك لابو ديالتك ولا لو تان ديالك اونيفي، هذا البنات فريمون الي توب دو شي توب. انا دابا صافي 3 موا كو جو ليوتيليز، وهو اللي دايره انا دابا. حيد ليا كانوا عندي لي طاش في الجبهه ديالي ديال لاكني، حيد ليا لي طاش اللي فريمون قدام. ولافونتاج ديال هاد ليكران البنات سي كو هو كيحيد لك لي طاش من لابو ديالك، وكيحمي لك لابو ديالك من لي طاش اللي يقدروا يجيو باغ لا سويت من الشمس. وثاني حاجه ان هاد ليكران راه ماشي بحال لي زيكران الاخرين العاديين اللي تيكونوا SPF + 50، لا هذا راه 2 فوا سوبيريور على ليكران اللي كيكون +50 SPF. هذا راه فيه عنده واحد لا نوفيل تكنولوجي اللي كتحمي لابو ديالك من اليو في ا يو في بي، كيحميها من التجاعيد، وكما قلت لكم كيحيد لي طاش. ديجا هذا البنات راه هو 3 en 1. علاش؟ لان اول حاجه عنده اوت بروتيكسيون ديال لابو، وكيف ما قلت لكم احسن من الاس بي اف بلس 50. هذا لافونتاج ديالو سي كو هو سوبيريور كو هادوك لي زوتر ايكران اللي حنا كنخدموا بهم وديجا كاينين بزاف في المارشي. كيعطينا الحمايه 2 فوا بلس، وكيحيد لينا لي طاش برون، وكيحيد الكلاف، وكيحيد اي مشكله عندك في لابو ديالك، وكيوحد لينا اللون تاع البشره ديالنا. لان ديجا هو دايرينو بحال ان تريتمون سورتو لي فام انسانت اللي تينوض ليهم هذاك الكلف ديال الحماله. هذا راه خاص بهذاك الكلف ديال الحماله. وباش زادوا زعما رونفورساو لوتيليتي ديالو، زادوا فيه ليكران سولير، وداروا واحد ليكران سولير اللي هي بلو فور كو هذوك لي زوتر ايكران. وثالث حاجه البنات هي انه تري فلويد. يعني نتوما عارفين باللي المشكله شنو هي المشكله في ليكران اون جينيرال، سي كو حنا البنات اللي كناخذوا ليكران تانتي، فاش كتاخدي اكران تانتي ما كتقدريش ديري الكميه الكافيه باش انك في لابو ديالك باش تحميها، حيتاش الا كانت ليكران تانتي ودرتي بزاف غتولي تباني مجيره، غتولي تباني مجلخه. دونك باش تيفيتي هذيك التجليخه وهذاك التجيار وداك الشيء كامل كنديروا غير شويه ديال ليكران. وفاش كنديروا غير شويه ديال ليكران راه ما كنحميوش لابو ديالنا من الشمس. فهمتوني يا البنات علاش كنهضر؟ دونك هذا البنات لافونتاج ديالو سي كو هو ديجا فلويد، بحال كديري اكران انفيزيبل و او ميم طون فيه لو طان. الا لاحظتوا البنات ها نتوما انا غادي نقرب لكم باش تشوفوني، راه كيوحد لك اللون ديال البشره ديالك بحال دايره فون دو طان، كيدرق لك لي زامبورتي ولا لي سيكاتريس اللي عندك في وجهك، ولكن او ميم طون ما كتحسيش به ثقيل، كتحسي به خفيف، ولابو ديالك دغيا كتمصو. علاش؟ لانه ليجي، لانه فلويد. انا غنوريكم كيفاش لا تيكستور ديالو باش تفهموني علاش كنهضر. الوغ هنا درت هذاك 882 ديجا هو مع لي ليكيد، خاصك ضروري تاجيتي مزيان، وعاد باش ديريه باش نوريكم كيفاش داير. ديجا هو فيه حتى هو جوج ديال لي طان، كاين هذاك هذا لو تانتي، وكاين ها هو البنات. شوفوا لا تيكستور كيفاش دايره، شفتوها فلويد. دونك ها هو البنات، هانتو جيسبر تكونوا شفتوا كيفاش فلويد. و او ميم طون فيه انا غادا نيطالي في لابو ديالي باش تعرفوني علاش كنهضر. و او ميم طون راه كيكاموفلي لينا هذا لي زامبورتي وهذاك لي سيكاتريس اللي عندنا في لابو ديالنا، يعني بحال دايره فون دو طان. دونك فوالا البنات. الوغ هذا كيف ما قلت لكم راه ديجا راه ماشي غير 3 en 1، انا بالنسبه ليا دار شي 10 en 1 ولا 20 en 1. سوسيتي اسبانيول باقي ما معروفش بزاف، وكيف ما قلت لكم هذيك لا تكنولوجي اللي قلت لكم انها مازال جديده، هي بلوس كو اس بي اف 50، وكتسمى فوتو الترا 100. فوتو الترا 100 يعني بلوس كو هذيك 50 اللي كاينه في لي زوتر ايكران سولير. وبالنسبه لو بري ديالو نسيت ما قلت لكمش لو بري ديالو، هذا داير 290 درهم سي جو مي ترومب با، بحال هكا. المهم 270 280 في البارافارماسي. راه الي تري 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 افيكاس بالنسبه لي طاش. نشكروا لكم بزاف حيت انا كانوا عندي لي طاش بزاف هنايا، ومع هاد ليكران هذا
راه او بو دان موا البنات شهر كنشوف كنلقى هذوك لي طاش بداو كيخفافوا، بقاو غاديين كيخفافوا حتى ما بقاوش. ديجا انا غير كنقول لكم مون بروبر افي، هاد لا فيديو راه ماشي تعاون، ماشي حتى شي حاجه مع هاد اسدين ولا مع هذاك 8882. انا غير جربت هاد لي زيكران، بغيت نبارطاجي معكم ليكسبيريونس ديالي في هاد لي دو زيكران، حيتاش ديجا البنات انا عارفه باللي صعيب باش تلقاي واحد ليكران اللي يوافق لك لابو ديالك، اللي يعجبك، اللي تقدري تبقاي ديريه ديجا وتبقاي فين ما تبغي، ما تجيكش هذيك التلفه. حيتاش انا افون كنت فين ما كنبغي نشري شي اكران كنمشي بارا فارماسي وكنبقى نشوف فيه كلشي. هذوك لي زيكران جربتهم وكل مره صافي ليكران فاش كتطولي فيه كيطلع لك في راسك ما كتبقايش باغاه. دونك البنات هذيك التلفه بوغ ليفيتي، داكشي باش درت لكم هاد لا فيديو. وانا البنات هاد اس دي راه جو بونس با كو جو في لو شونجي، حيت صافي لقيت الكود كور ديالي. بالنسبه ل 8882 حتى هو زوين، غير هو زعما كومون ديريج المشكل اللي فيه هو انك تحس به ثقيل، يعني التكستور ديالو، هذا التكستور ديالو فلويد، يعني ملي كديريه دغيا لابو ديالك كتمصو. هذاك الاخر ثقيل وكيكاموفلي احسن من هذا، حيتاش هو ديجا عنده لي في ديال فون دو طون. كانت هذه لا فيديو ديال اليوم، كنتمنى نكون شرحت لكم مزيان وكنت مفيده لكم. الا عندكم اي كيسيون تقدروا تخليوها لي تحت في لي كومونتير. وبيان سور الا كنتو اول مره تشوفوا القناه ديالي ما تنساوش ديروا الاشتراك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. الا عجبتكم لا فيديو خليو لي لايك باش تشجعوني. يلا باي باي.